يلا بينا نعمل عظمة مع بعض، ومن الشكل اللي انتوا شايفينه ده للشكل ده. وهنغير بقى اوضه النوم كده 180 درجة ونخليها تفتح النفس المقفولة. ولا يلا بينا كده، لو انت اول مرة تشوفي قناتي بقى متنسيش كده اللايك الحلو زيك، وكمان تشتركي في القناة. وكل سنة وانتم طيبين في البداية. ويلا بينا نشوفوا فيديو النهاردة، خليكم معايا. بصوا، كل حاجة كان مقلوبة عندي خالص 180 درجة، بس على مين؟ رجعت كل حاجة تاني، واحنا قدها وقدود ومفيش مستحيل ولا ايه. طبعا اللي عارف ومتابعني من زمان عارف ان انا مدرسة وكده، وكنت فاتحة مكان لكن الحمد لله يعني ايه، للأسف ان هو اتقفل. فجبت الحاجات بتاعة الحضانة عندي وبتاع السنتر وكده الشقة، وطبعا كده كل المكان اتقلب عشان بقى في كركبة وفي حاجات مش في اماكنها. فقلت يلا ايه نبتدي بقى كده ايه باوضه النوم مع بعض، ونرتب كل حاجه ايه واحده واحده، وهترجع ان شاء الله منظمه من تاني ومفيش مستحيل. فالنفسيه ما كانش احسن حاجه، وكان 0%. والواحد يعني اما هو بيجي يبني مثلا ايه حاجه ويحقق حلم كان بيحلم بيه من سنين، او يفتح باب رزق ليه ولغيره، وفجاه بدون اي مقدمات وبدون اي اسباب يتقفل. فالواحد بيحزن جدا جدا، وبيحس بقى ان هو بقى نهايه العالم، وبيحس باحباط، وبيحزن على كل ثانية من مجهوده اللي هو بذلها، والفلوس اللي هو دفعها وخسرها للأسف. بس هنعمل ايه يعني، لعله خير. وربنا يا بنات ما بيعملش غير الصالح، واكيد مش انا بس اللي بمر بكده، كلنا. حتى لو انتي مريتي باي حاجة من كده واتعلمتي ورحتي وجيتي، وحتى بقيتي وصلتي لمكانة كبيرة في التعليم، وبقيتي مهندسة او بقيتي دكتورة او بقيتي مدرسة او بقيتي اي وظيفة من الوظائف. فحتى لو انت ما اشتغلتيش ومجرد بس معاكي شهادة، فانت عملت برضو انجاز كبير واحسن من غيرك، وحققت حاجة كويسة. آم، فالحمد لله، ربنا ما بياخد مننا حاجة بيعوض علينا من ناحية تانية بحاجة تانية، وبيكون لعله خير في الوقت الحالي. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، دايما بقول لنفسي كده. ولو اطلعتم على الغيب لاخترتم الواقع. فربنا أكيد شايف ان ده حاجة خير وحاجة أحسن ليا أو ليكم لو مريتوا بمواقف شبيهة لكده. فالحمد لله على كل حال. فقلت بقى يعني ايه، نحسن نفسية ونشغل نفسنا بالبيت من تاني، ونديله حقه، ونخرج الطاقة والإحباط اللي احنا يعني اكتسبناه من الأزمة اللي احنا مرينا بيها في البيت، ونرجعه بقى ايه جديد لانج مع بعض. اتمنى بس كده ايه دعمكم ليا وتشجيعكم كمان، وان انتوا تعملوا لايك واشتراك في القناه. ولو انت بتشوف الفيديو دوت على فيديو الفيسبوك، ما تنسيش كده المتابعه عشان يوصلك كل جديد وتستفادي معايا يا امرايا. زي ما انتوا شايفين، انا عندي اصلا اوضه النوم كنت جايبه السرير كده جنب الحيطه عشان الولاد ما يقعوش من الجناب من الجنبين والحاجات دي. فقلت لا، ما بدهاش كده، المكان شكله مش لطيف، ودي مش اوضه نوم عروسه ولا اي حاجه. فيلا نخليها بقى كده ايه، نشهيص النفسيه ونرجع كل حاجه في اماكنها عشان نحس كده ايه بالشهيصه. ونحسن النفسيه ولا ايه. بصوا، انا ايه خليت بقى السرير كده يبقى في مكانه الاولاني اصلا، يبقى في النص، ومن هنا كومود ومن هنا كومود. ده كده الوضع الايه الصح لاوضه النوم، ان هي السرير يكون في النص، ولا بقى تجيبهولي على الجنب ولا تجيبيه من هنا ونبوظ شكل الاوضه. ده الوضع الصح لاوضه النوم يا بنات، ان انت تخلي دايما السرير في النص، وكومود من هنا وكومود من هنا. تمام، علشان طول الوقت تبقى حاسه ان انت لسه عروسه، حتى لو انت متجوزه بقالك سنتين تلاتة خمسة 15 10 15، فدايما حاسه نفسك ان انت لسه مسلتي عروسه جديده. فكل ما تحسي نفسك احساس دوت، كل ما انت يعني هتطلعي احسن ما عندك، وهتعملي كل حاجه كويسه في البيت. وزي ما انتم شفتوا ايه البهدله والنعكشه بتاعه الهدوم، والدولاب برضو كان مبهدل خالص، فنزلته كله بقى راسا على عقب، وقلت يلا بينا نبدا ونشهيص بقى ايه النفسيه من كل الجهات. وهنظبط كل جزء ايه كده في اوضه النوم. ففضيت اول حاجه بقى شنط السفره دي، وشلتها تحت السرير، وشلت اي كركبه من الاوضه خالص فضيتها. وخليت بقى ايه الهدوم كده ان احنا ايه نستفرد بيها ونطبقها تطبيقه ايه كويسه، ونخلي الدولاب دولاب عروسه. فاول حاجه ابتديت بيها زي ما انتم شفتوا كده، هو الدولاب والضرفه بتاعت ايه، هو الضرفه بتاعت زوجي وكده، علشان طبعا هي اللي في الوش، وتكون دايما منظمه وتفتح نفسه. فعلشان انت بقى لو انت بقى ايه عاوزه
تطبقي الدولاب لو هو حتى متطبق وفيه كده كام بهدله، او عندك حتى اصلا نزلتيه كله وعاوزه تطبقيه من اول وجديد وترجعيه كده بالشكل دوت دولاب عروسه من تاني. فخطوه بسيطه جدا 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 هتسهل عليك الدنيا. قسمي كل حاجه لوحدها، المفروشات لوحدها، الفوط لوحدها، الملايات لوحدها، مفارش لوحدها، مثلا هدوم زوجك الحاجات اللي بتتعلق لوحدها، والحاجات اللي بتطبق برضو لوحدها. تمام. هدومك انت برضو اللي بيتعلق لوحده، اللي بيتطبق لوحده، الخروج لوحده، البيتي لوحده، فالطرح لوحدها، اللانجري لوحده، الداخلي لوحده. فكده انت هتبقى عارفه كل حاجه اماكنها فين وهتطبقها بمنتهى السهوله. زي ما انتوا شفتوا طبقت معاكم اول حاجه هدوم زوجي. عاوزه اقول لكم ان التيشيرتات ما ينفعش تعلقيها عشان مع الوقت يا بنات بتتمط، فانت طبقيها التطبيقه اللي انتوا شفتوها معايا. والشميزات، القمصان، البناطيل بس اللي بتتعلق، الجواكت، البدل، الحاجات دي كلها اي حاجه تاني طبقيها. وهنا بقى جينا المفروشات. شفتوا طبعا شكل الايه الضلفه في البدايه والنهايه بقى شكلها اختلف خالص. وهنا بصوا تطبيقها بقى بطبقها مثلثات، بحب التطبيقه دي جدا جدا، ودايما بتحسن ان هو دولابي مميز، ودايما كده دولاب عروسه ومفيش حد ايه زيي. بصوا خليته كده مثلثات، والبشكرات والحاجات اللي هي الفوط الكبيرة، فعملتها رول كده، وعملت وزتين حلوين، خليت شكل الفوط يبقى يفتح النفس المقفولة. ايه رأيكم؟ ده اصلا كان شكلها في البداية وحولتها لحاجة تانية خالص، وهنا ده شكل الفوط. هوريكم دلوقتي من كده بقت لحاجة تانية ازاي. طبعا كل حاجة احنا ما بنكون مضغوطين وما عندناش وقت، او النفسية حتى لو مش مضغوطين نفسيتنا بقت وحشة جدا جدا، ما بيكونش عندنا خالص يا بنات اي يعني طاقة ان احنا نعمل اي حاجة. فاحنا علشان ناخد باور وناخد كمان بقى ايه نشحن كده من جديد ونتجدد ونجدد النفسية، ونقدر ان احنا يكون عندنا كده عزيمة وارادة وان احنا نعمل من تاني. فاحنا اول حاجة نتوكل على الله نستعين بربنا سبحانه وتعالى، ونستعوض ربنا في اي خسائر بنتعرض لها في حياتنا، ونبدأ من جديد، ونحط همنا وطاقتنا ونحط حرقة دمنا او حزننا في البيت. بجد هنطلع احسن ما عندنا. نعم. بصوا بقى الملايات من النعكاش اللي انتوا هتشوفوها ده لكده، ايه رأيكم؟ خليتها بقى مثلثات ورجعتها كده ايه يعني ضلفت كده مفروشات بتاعت عروسة، وده كده كان ضلفتي ومش مرتبة خالص ولا منظمة. وبصوا خليتها حاجة تانية خالص. يعني ظبطت بقى اللي هو الحاجات اللي عاوز تعلق، وكمان طبقت كل حاجة لوحدها. وهنا ده كده ضرفة المفروشات، ووريكم الضرفة بتاع زوجي، وهوريكم كمان الضرفة بتاعتي. وايه رأيكم بقى بعد التنظيم والترتيب؟ رجعتوا دولاب عروسة ولا لأ؟ قولوا لي بقى رأيكم في الكومنتات، واستفدتوا من الفيديو ولا لأ؟ وتستنوا بقى مني باقي تنظيفات رمضان، وان شاء الله هنشجع بعض ونستفاد كلنا. وكل سنة وانتم طيبين. متنسوش اللايك والاشتراك في القناة. سلام.